نذكر حالنا ايش ال equivalent circuit لل synchronous motor او ال generator. لو جيت على ال generator راح يكون عندي هون adjustable resistor، resistor و coil، وهذا عندي هون V field، وعندي هون راح يمر I field، هذه ال adjustable resistor، هذه R field، وهذا L field. متذكرينها هاي؟ لو عندي انا generator محطة توليد، ال rotor هذا اللي بدي الفه بدي احط له توربين يلفه، بس ما بكفي هيك، شو لازم اكون عامل فيه اذا بده يكون electromagnet؟ بدي امرر فيه current حتى يتكون magnetic flux، مضبوط؟ وهذا راح يعطيني بعدين بال three secondaries هون راح يعطيني generated voltage في 3 phases. سمينا هذه X X، XS او JXS، وهذه RA، وهذا عندي هون V phi، ونفس الشيء راح يتكرر، ما راح ارسمهم كلهم مرة ثانية. اذا هذا لما بيبدا يلف عندي في ال synchronous generator، لما بيبدا يلف ايش بيعمل؟ ايش عماله بيعمل؟ magnetic field وعماله بيتحرك d phi على dt مش zero، ايش راح يتكون عندي هون؟ بتكون voltage. ال consumers هون اللي موجودين بيستنوا مني اعطيهم voltage، مش هيك؟ فال voltage اللي موجود هون راح يبدا يسحبوا current، لما يبدا يسحبوا current V phi راح تختلف عن EA. وقلنا بال generator المعادلة الاساسية شو صارت عندي؟ عندي Kirchhoff voltage law، هذا ال voltage بيساوي هذا ال voltage زائد هذا ال voltage، مش هيك؟ هذا في ال generator. اذا EA بتساوي V phi زائد IA في RA زائد IA JXS، مضبوط؟ متفقين هاي المعادلة؟ هذه per phase طبعا، هذا مضبوط؟ Kirchhoff voltage law، هذا زائد هذا بيساوي هذا اللي موجود هون. لو جينا الان اطلعنا على الموتور راح يختلف عندي الوضع، وين ال voltage انا راح احطه في الموتور؟ انا راح احطه هون، مش هيك؟ فعندي في دائرة الموتور راح يصير عندي هون هي XS نفس الشيء RA، وهون انا راح احط V phi، وراح يصير عندي هون VA. لاحظوا في اثرين عمالهم بيصيروا متعاكسين. لاحظوا في حاله ال generator ايش بدينا بالاول؟ ما كان عندي current، ايش اول شيء بديت؟ ايش السبب الرئيسي اللي بديت فيه من البداية؟ التيربين بدا يلف، والتيربين بدا يلف في ال electromagnet، شو تكون عندي هون؟ EA، مش هيك؟ هذا ما فيش عندي لسه current، ما سحبتش current، هلا بديت من هون اسحب current، مش هيك؟ وال current اللي موجود هون راح يعمل back torque، ما حكيناش احنا عنه، في back torque، مش ال generator هلا لو انت هون قاعد عند ال generator في محطة التوليد، اول ما شغلت ال generator وجدت فيش load عليه ال generator، يعني بتحط التربين بلف لانه فيش حد لسه ساحب كهرباء من هون. لما الناس يبدوا يسحبوا كهرباء من هون، ايش رح تبدا انت تحس هون بصير عندك؟ بيبطأ، مش هيك؟ ليش بيبطأ؟ لانه هذا ال current اللي بسحب من هون ايش بيعمل؟ بيعمل back torque، مش هيك؟ مضبوط؟ ليش بتلاقي سرعته بدات تبطأ؟ كل ما سحبوا منه current اكثر ايش بصير عليه؟ back torque، ال torque هذا بيقاوم مين؟ بيقاوم ال torque اللي حركة. طب نطلع هون هلا العكس، الفكرة معاكسة تماما. هلا انا لما بحط هون، هلا راح افترض انه عندي نفس الشيء، عندي دائرة هاي عشان يكون في عندي هون excitation، وعندي هون VF، وعندي هون IF. شوفوا هلا ايش بصير، نفس الطريقة. في البداية لما بحط انا ال voltage هون، هل في voltage هون؟ في البداية لما ما فيش، اذا عندي انا هون لما بحط voltage هون راح يمر عندي current، وال current راح يبدا يحرك ال system، مش هيك؟ وال system راح يزيد سرعته لحد ما يوصل ايش؟ synchronous speed، مضبوط؟ لما يكون هو ماشي، ما هو صار electromagnet وعم بلف. اذا electromagnet ولف، هل بقدر امنعه انه يعمل generation ل voltage هون؟ اذا بتكون voltage هون، وال voltage اللي هون بقاوم ال voltage الاصلي اللي موجود هون. زي ما ال torque اللي حطيته على هذا ال generator وبدينا نسحب current من هناك تكون torque معاكسة. زي ما عندي هون back voltage رح يكون هون عندي back torque، مضبوط؟ والا التربين هذا مش رح يصير في عليه اي load، ال turbine بلف عماله بس بلف لكن التربين راح يحس بال torque اللي سببه ال current اللي سحبناه من هنا. اذا هون Kirchhoff voltage law ايش رح يصير القانون؟ VF V phi ايش بيساوي؟ بيساوي هذا زائد هذا، لانه اتجاه ال current شو صار فيه؟ معكس. اذا هون راح يصير عندي الان V phi بيساوي VA زائد IA RA زائد J XS IA. لو بدي احط المعادلتين هذول احطهم بنفس الشكل، بقدر احط EA على الجهتين. اذا حولت EA على الجهة هاي بتصير عندي EA بتساوي V phi، بتصير تشبه هذه بس ناقص، بتصير ناقص. هاي المعادلة تقدر الان تقارنها بهاي المعادلة. ففي الحالة هاي انا EA بنتج عن V phi زائد هاي بنسميها E stat، E stator. هون عندي EA بيساوي V phi ناقص هاي. اذا احنا بحاله معينة نجمع، بحاله ال generator نجمع هاي، بحاله الموتور نطرح هذه من هون، والسبب انه احنا حولناه لموتور، فاتجاه ال nominal لل current هون صار بهذا الاتجاه، واتجاه ال nominal لل current صار بهذا الاتجاه. هلا شيء ثاني مهم نتذكره، معظم ال loads اللي احنا بنزودها عادة لما بشغل generator وبزود ال customers، ايش بشوف ال load هون عادة بيكون؟ inductive او lagging. يعني ال current هون راح الاقي انه IA lagging، لكن هون لما بشغل ال synchronous motor، ال synchronous motor شو ببين؟ leading. اذا هون راح الاقي انه IA عادة بيكون leading V phi. واضح هدول الاختلافين؟ رح اشرح على ال phasor diagram، هلا لما نوصل ال phasor diagram جيد نتذكر هدول الاشياء. اذا الاختلاف الاول بال generator، بال generator EA بتساوي V phi زائد هذا Kirchhoff voltage law، هذا ال voltage يساوي هذا زائد هذا، لانه هذا رح يعمل voltage drop مع ال V، V phi زائد هذا ال voltage بعطيني هذا ال voltage. بالموتور لا، يعني ال current عماله nominal بيمشي بهذا الاتجاه، ف V phi من هون بيساوي EA زائد، لما بنروح مع الجهة الثانية بتصير الاشارة هون تختلف عن الاشارة اللي موجودة هون. هاي صارت IA في ال impedance، هذه IA في ال impedance بس اشارتها minus. الشيء الثاني غالبا الحالة العامة انه معظم ال loads اللي انا بزودها بتكون lagging، ولذلك هي ال customer، مش ال customer قاعد هون، هدول بين النقطتين هدول انا شايف ال customer، ال customer ال voltage وال current تبعه lagging، ال current lagging ال voltage لانه معظم ال load بتكون inductive load. لكن هون هذا نفسه هو صار load المحرك IA leading V phi، فهذا ببين كانه، ولذلك ال synchronous motor ببين ايش لل system؟ كانه capacitor، ولذلك احنا احيانا حتى بنسميه condenser، كانوا يسموه condenser ويستعملوه في ال power factor correction. اذا هذا هون leading، هذا lagging. تذكروا هدول الاربع نقاط مهمة رح نستعملها لنرسم ال phasor diagram تبع ال system.